أمطار رعدية الآن. الأرصاد تعلن أسماء 9 محافظات وتطالب المواطنين بالحذر. ورياح شديدة على هذه الأماكن منها القاهرة الكبرى. تحول سريع في الساعات المقبلة. الأرصاد تفجر مفاجأة 4 ظواهر جوية مميزة وحالة جوية استثنائية وبيان هام بشأن الطقس. وتحذيرات الحرارة أقل من معدلاتها والطقس لطيف حتى هذا التوقيت. تحول كبير. الأرصاد تفجر مفاجأة بشأن 48 ساعة القادمة على البلاد. هتحسوا بلسعة برد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم من جديد في الموجز الشامل. قبل ما نبدأ بنفكركم تفعلوا الجرس وتشتركوا في القناة وتعملوا لايك ليصلكم كل جديد أول بأول. بسم الله الرحمن الرحيم. تحول سريع ومفاجئ حصل في الأرصاد الجوية وفي حالة الطقس خلال الساعات الأخيرة، وبدأ بالفعل درجات الحرارة على إثر ذلك تنخفض وتسجل معدلات أول مرة الناس تشوفها بقالنا فترة طويلة، مع كمان ظاهرة مميزة جدا شتوية للغاية بدأت كمان إنها تسيطر على كتير من محافظات مصر، وهي الأمطار الرعدية مع هبوب للرياح القوية الشديدة على نطاق القاهرة الكبرى. حيث أكدت الدكتورة منار غانم عضو المركز الإعلامي بالهيئة العامة للأرصاد الجوية أن اليوم متوقع سقوط أمطار رعدية في مناطق من محافظات جنوب سيناء وشمال سيناء، وأن هذه الأمطار ستؤثر بشكل كبير على معدلات درجات الحرارة اللي بيتم تسجيلها على هذه الأماكن. أضافت عضو المركز الإعلامي بهيئة الأرصاد في تصريحات أيضا إن الأسبوع الحالي في استقرار كبير في الأحوال الجوية عند درجات حرارة ما شفناهاش بقالنا فترة، زي 30 وال 32 درجة مئوية. وقالت إن أعلى درجات ممكن نسجلها هي 34 درجة مئوية، ودي بتشهد أو بتقول إن في تحسن كبير جدا حاصل. كمان أضافت إن الأمطار الرعدية مستمرة وفرص سقوطها كبيرة جدا بنسبة 40% على محافظات البحر الأحمر والمحافظات اللي بتطل كذلك على البحر الأبيض المتوسط. أما عن حركة الملاحة وحركة الصيد فأكدت أن الحركة متاحة حتى الآن، ولكن في العمق هناك أمواج وعلينا توخي الحذر. وعن الشبورة المائية فوضحت أن أكتر وقت هتكون فيه مسيطرة هذه الظاهرة هو الساعة 7 و8 صباحا من كل يوم. وعن درجات الحرارة الصغرى قالت درجات حرارة مفرحة جدا لمحبي فصل الشتاء، لأنها وضحت أن درجة الحرارة هتوصل ل 23 و 21 مئوية على كتير من الأنحاء والمحافظات، منها محافظات القاهرة، البحيرة، دمياط، كفر الشيخ ومحافظة المنوفية. وده يعتبر مفاجأة مدوية فجرتها هيئة الأرصاد الجوية النهاردة بشأن حالة الطقس اللي هو محل اهتمام الكتير من المواطنين في الفترة الحالية ومؤخرا، بأن درجات الحرارة هبطت تقريبا نحو 11 درجة مئوية بعد موجة حارة شديدة وعنيفة لم تشهد لها البلاد مثيلا. الكلام ده أكتر ناس حاسة بيه يمكن هي القاهرة الكبرى ومحافظة القاهرة ومحافظة الجيزة وأماكن زي محافظة حلوان كمان. بذلك الطقس يكون حار رطب نهارا على القاهرة الكبرى والوجه البحري والسواحل الشمالية وشمال الصعيد في الساعات الحالية، وخلال 48 ساعة هيروح للاعتدال أكتر وكمان لانخفاض درجات الحرارة أكتر، مع استمرار لنشاط الرياح على معظم الأنحاء، مع تحذير بأن نشاط الرياح لو زاد عن 80 كيلومتر في الساعة أو السرعة زادت عن كده هيحصل توقف لحركة الملاحة البحرية. الأمر اللي بيحصل وبيكون حتمي ولابد منه تقريبا خلال الشهور المعروفة إن هي أكتر شهور فصل الخريف، يعني شبها بفصل الشتاء، وهي شهور أكتوبر ونوفمبر وكمان ديسمبر حتى يوم 21 منه والبداية الرسمية لفصل الشتاء. وعن الظواهر الجوية المسيطرة خلال 48 ساعة القادمة هي فرص سقوط الأمطار الرعدية المتفرقة على أماكن متقطعة وفترات متقطعة، كما وأعلن خبراء الأرصاد الجوية انكماش سيطرة منخفض الهند الموسمي على البلاد الذي سيطر خلال الفترة الماضية لتأتي الانفراجة خلال الأيام الحالية في حالة جوية استثنائية. وأكدت في تعبير عامي هتحسوا بلسعة برد، ووضحت بعض النصائح اللي المفترض إن هي كلها في منطقة تخفيض السرعة عند القيادة لانخفاض الرؤية الصباحية.
وحذرت من الحوادث على الطرق في هذه الفترة من كل عام، وأكدت أن الشعور بلسعة هواء باردة بتؤكد الأخبار اللي كنا أكدنا عليها قبل كده، ووضحنا فيها أن فصل الشتاء السنة دي كمان أو في شتاء 2024 هنشوف درجات حرارة قارصة البرودة زي ما كان فصل الصيف عنيف، ودرجات الحرارة فيه مرتفعة جدا وتقريبا قريبة لدرجة 45. الغريب واللي الناس كلها حابة تعرف عنه تفاصيل أكتر والناس كلها تتكلم عنه أكتر في هيئات الإعلام المختلفة هو إيه هي الأمطار الرعدية اللي بنشوفها في أغسطس. خرائط الطقس وضحت تفاصيل عن الموضوع ده وحذرت من استمرار سقوط الأمطار الرعدية على جنوب سيناء خصوصا لأنها أكتر محافظة سقط فيها هذه الأمطار حتى الآن، وقالت إن ده بيحصل على فترات متقطعة وسط نشاط للرياح مما يقلل الإحساس بالرطوبة جدا خلال اليوم في هذه المحافظة على وجه الخصوص. وكشفت الأرصاد إن البلاد بدأت تتحسن في الأحوال الجوية جدا ومحافظات الجمهورية كلها حاسة بده، وكل المحافظات تقريبا في نهاية الأسبوع الماضي بدأت تشهد انخفاض في درجات الحرارة وإحساس عام بأن درجات الحرارة أقل من معدلاتها الطبيعية بكتير في مثل هذا الوقت من العام بسبب تأثر البلاد بمنخفض جوي في طبقات الجو العليا جاي من أوروبا. وأشارت الأرصاد لأن المنخفض ده بيساعد على تكاثر السحب المنخفضة والمتوسطة خاصة في فترات الصباح، حيث يحجب بجزء من أشعة الشمس ويساعد على تلطيف الأجواء وانخفاض درجات الحرارة، وبالتالي الطقس هيكون لطيف جدا إن شاء الله خلال الأسبوع المقبل كله. كما أضافت الدكتورة منار غانم كذلك إن درجات الحرارة الأقل من معدلاتها دي بتوضح إن فصل الشتاء هيكون في درجات حرارة منخفضة للغاية يمكن لم نشهدها من قبل في أي فصل شتاء فات. وعلى الأقل لما هيئة الأرصاد بتقول الكلام ده فوضحت وكملت كلامها وقالت على الأقل احنا بنتكلم عن مقارنة درجة الحرارة بآخر على الأقل 5 سنوات، وبنقول إن درجة الحرارة اللي بنحسها هي أقل أو أكبر بكتير من اللي حسناهم خلال ال5 سنين اللي فاتوا كلهم. أما بالنسبة للنشاط النسبي للرياح فده بيؤدي لعدم الإحساس بتأثير نسب الرطوبة في الجو وبيزود من تلطيف الأجواء بشكل كبير، وبالتالي نشعر بنسمات الهواء اللطيفة في فترات الليل خصوصا وفي ساعات المساء وساعات الصباح الباكر، وهو ده اللي يعتبر تحول كبير جدا في درجات الحرارة ومفاجأة غير متوقعة لكتير من المواطنين اللي بدأوا بالفعل يحسوا ان خلاص هنودع ساعات اللهيب وهنقول اهلا للامطار. وكمان التحذيرات المتتالية من هيئة الارصاد لسكان المناطق المختلفة في محافظات مصر المختلفة نظرا لان موجة الشتاء دايما بتكون تقريبا على عموم الجمهورية وكل المحافظات، فضلا عن ان قبل الشتاء رسميا هنمر باكتر من عاصفة وهيكون في تحذيرات من عواصف مختلفة تقريبا في 5 عواصف هنحس بيهم وهيكونوا شديدين جدا خلال الخريف. هيئة الارصاد بتأكد من دلوقتي خدوا حذركم منهم وخليكوا دايما على موعد مع اخبار الطقس علشان تبقوا عارفين اول باول ايه اللي هيحصل وتكونوا عارفين الجو رايح بينا فين. شكرا للمتابعة الطيبة والى اللقاء.